لا تحاول أن تربح كل نقاش، فبعض العلاقات تحتاج إلى أن تخسر. احترام الزوج زينة الزوجة، وصبر الزوجة سكينة للزوج. في نزلات البرد، اشرب مغلي الزنجبيل، فإنه يريح الصدر فوراً. بعد الفجر، اقرأ 11 مرة يا حكيم، تأتيك الحكمة في قراراتك. لا تؤجل ما يمكنك قوله اليوم إلى الغد. اجلس يومياً وظهرك مستقيماً، تبقى فقرات العمود الفقري قوية. احترام الزوجة لا يظهر بالكلام فقط، بل بالأفعال. بعد كل صلاة، اقرأ يا بصير، تتضح لك حقائق الحياة. ضع العسل على تقرحات الفم، تحصل على الشفاء سريعاً. انشغل بتحسين نفسك، واترك محاولة تغيير الآخرين. لا تستخدم الهاتف كثيراً، تبقى عيناك محفوظتين. جفاء الزوج يكسر الزوجة، واهتمامه يصلحها. عند النوم، اقرأ 21 مرة يا نور، تشعر بنور في قلبك. في الحموضة، اشرب حليباً بارداً، يهدئ المعدة. لا تأخذ كل كلام على قلبك، تصبح الحياة أسهل. عند التهاب الحلق، خذ عسلاً مع ليمون، تصبح صوتك صافياً وناعماً. بعد الفجر، اقرأ 11 مرة يا شكور، يمتلئ القلب شكراً وطمأنينة. إذا قدرت الزوجة في وقتها، يقوى الزواج تلقائياً. ابتسم يومياً، يقل الضغط النفسي. كل يوم فرصة جديدة، لا تقلق بشأن الغد. في الصداع، اطحن القرنفل وضع، يخف الألم تدريجياً. في الشدة، اقرأ 41 مرة حسبي الله، يجد القلب سكينة. الحب الصامت أقوى من الحب الصاخب. اشرب الماء وأنت جالس، يعمل المعدة بشكل أفضل. اشكر ما لديك، لن يبقى قلبك فارغاً. في الإمساك، تناول التين المنقوع، ينظف البطن تماماً. استغفر الله 100 مرة يومياً، تفتح أبواب الرزق. تقدير الزوجة هو رجولة الزوج الحقيقية. تناول موزة يومياً، تزداد قوتك. اشرب الماء على معدة فارغة صباحاً، يتطهر الجسم. اهتمام الزوج يمنح الزوجة الثقة، والثقة تبقي الحب حياً. اقرأ 33 مرة سبحان الله يومياً، يصفو الذهن. في الحموضة، امضغ الشمر، يبرد المعدة. قدر نفسك بنفسك، سيتعلم العالم ذلك. قلل من شرب الشاي، تتحسن نومك. إذا تحدثت الزوجة فاستمع، فالصمت لاحقا يصبح مشكلة. بعد العشاء، اقرأ 11 مرة يا ودود، تزداد المحبة بين القلوب. في جفاف الجلد، استخدم زيت الزيتون، تبقى البشرة ناعمة. كل إنسان زائل، فاجعل قلبك خفيفا. امشي قليلا يوميا، يبقى وزنك تحت السيطرة. العلاقة تقوم على الثقة لا على الشك. اقرأ آية الكرسي قبل النوم، تنال حفظ الله. أعطي زوجتك شعور الأمان، فهذا هو الحب الحقيقي. اشرب الماء ببطء، يعمل المعدة بشكل أفضل. لا ترد على كل شيء، تصبح حياتك هادئة. في الإمساك، خذ الإسفغول ليلا، يكون الصباح مريحا. احترام الزوج في لسان الزوجة، واحترام الزوجة في سلوك الزوج. ادعو بعد كل صلاة، فالله سميع. تعلم النوم في الوقت، تزول نصف الأمراض. اعمل بصمت، فالنتيجة ستتحدث. في الصداع، استنشق النعناع، يهدأ الدماغ. داوم على الاستغفار، تسهل حياتك. لا تكسر قلب زوجتك، فهو بصعوبة يجبر. قلل الملح، يحفظ القلب وضغط الدم. اعمل على ما في يدك، تقل الحسرات. في السعال، اشرب مغلي الزنجبيل، ينظف الصدر. اقرأ 100 مرة درودا يوميا، يزداد النور في القلب والرزق. استخدم زيت جوز الهند للشعر، يقويه. اترك ما مضى وامضي قدما. قلل من الحلويات، تبقى صحتك جيدة. الحب لا يزيد بالطلب، بل بالفهم. في القلق، اقرأ 21 مرة يا رحمن، يطمئن القلب. في الزكام، استنشق البخار، ينفتح النفس. تذكر هدفك يوميا، يتضح الطريق. تجنب الجلوس الطويل، لا يصيبك ألم الظهر. امدح زوجتك، فهذا جمال العلاقة. ابدأ كل عمل ببسم الله، تأتي البركة. ضع العسل على تقرحات الفم، يزول الألم سريعا. لا تقلل من نفسك، فقد خلقك الله مميزا. تناول الخضروات يوميا، يقوى جهاز المناعة. كل يوم فرصة جديدة، لا تيأس. استخدم ماء الورد للعينين، تبقى منتعشتين. في الشدة، استغفر الله، تفتح الطرق. العلاقة تقوم بلا كبر. تناول الشمر بعد الطعام، يتحسن الهضم. كن أفضل اليوم، يصبح الغد أفضل. في الضعف، تناول التمر، تستعيد قوتك. اشكر الله يوميا، تزداد النعم. إذا كسبت زوجتك، أصبح البيت جنة. اعتدل الابتسام، يقل التوتر. قلل الكلام وزيد الفهم. في الحموضة، اشرب الحليب البارد، يهدئ المعدة. عند النوم، اقرأ 11 مرة يا سلام، تنام بطمأنينة. وقت الزوج لزوجته أعظم هدية.
اشرب ماء فاترا يبقى الوزن متوازنا. لين الزوج سند لزوجته، ودعاء الزوجة درع له. اقرأ آية من القرآن يوميا ينير قلبك. في السعال استخدم العسل، شفاء طبيعي. ركز على ما لديك، تنل السكينة. امشي قليلا يوميا تطول حياتك. احترم زوجتك، فهذه قوة البيت الحقيقية. ادعو بعد كل صلاة، فالله لا يرد أحدا خائبا. في ألم البطن خذ الحبة السوداء، تجد راحة. قلل التوقعات، يقل الحزن. تجنب السهر، تتحسن صحتك. من مسؤولية الزوج أن تشعر زوجته بالأمان. اشكر الله دائما، يطمئن قلبك. في آلام المفاصل اشرب مغلي الريحان، يعطي راحة طبيعية. قدر نفسك، سيقدرك الناس. اشرب الماء كثيرا يوميا، يبقى جسمك صحيا. لتخفيف الوزن ضع 10 جرام من الأجوان و10 جرام من الشمر في كوب ماء، واطبخه على نار هادئة حتى ينقص للنصف، ثم اشربه. ستلاحظ الفرق خلال أيام قليلة. للمزيد من الفيديوهات الجيدة اشترك في القناة. شكرا.